بيت القمر. بيت القمر. بيت القمر. يا قهوتي لو تسرعي، كم من ثوان ترغبي كي تنضجي. هال وبن داكن كالمغرب، لا وقت لي، إني على شوق فلا تستغربي. إني على شوق فلا تستغربي. فتراقصي بشقاوة برشاقة وتقلبي، أرجوك لا تعذليني بعدما أن تشربي. في ثغرها قبر لنا للأنجم لكواكبي، شفتان قد مزجا بنار الموقد المستلهب، محروقتان كأنهن قصائد في مكتبي، مضمومتان وفيهما تاريخ جوع مرعبي. فاستشهدي ببسالة من أجلها لا تغضبي. إني سأمضي نحوها، فالحبها قد حل بي، لا خير في طرفين إذ إحداهما كالثعلب أو آخر يحمل صفات الأرنب المتعجب. أتحبها؟ لا تسألي. أتحبها؟ لا تسألي. لا تظلمي، لا تعتبي، لو لم تكن في خافقي فقصيدتي لم تكتبي. أحببتها بهواجسي بطفولتي وتعصبي، حتى بدا لي طيفها من كل مرج مشعبي. حبي لها كحكاية قد سافرت بالمركب، أو ثورة في عالم متحجر متكركب. كم حاولوا أن يغلبوها، إنما لم تغلبي. نطقت حروفا سبعة، نار الهوى لن تختبي. يا مبهما يا هائما، كن شاعري كن مطربي. كنز ودار في يدي، وخطيئتين ومخلبي. قل ما لديك ولا تكن كالحائر المتذبذب. زلزل زوايا ناعس، زق زاجلي، زر أرنبي. آه من الصمت المخيف من الصباح الطيب، ومن السهام ورجعهم، عيناك قد قتلت نبي. إن الغرام يلوك حرفي حينما تتطيبي، فتكسري كدوات حبر في شفاهي واعربي. لنجدد الفنجان في بيت القمر كي تشربي. لنجدد الفنجان في بيت القمر كي تشربي.